أكبر. يصل يا نازم الحين وصل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الله أكبر الله أكبر الله أكبر. خلصت الصلاة. أختي شكلها ما سمعت الأذان. لازم أروح أقول لها يمكن ما سمعت. لازم أصلي. أختي فاطمة قولي لي وش صاير؟ أنت صليتي صلاة الظهر ولا لا؟ شكرا ذكرتيني. كنت بصلي ونسيت. شكرا ذكرتيني يا أختي يا زينب. أمي بعد صلت؟ إيه أمي صلت. أمي بعد صلت؟ إيه أمي صلت وراحت إلى السوق عشان تشتري أشياء إلى البيت عشان أروح عشان أصلي. شكرا لأنك ذكرتيني. عفوا بروح الحين. سبحان رب العظيم وبحمده. أوكي خلصت صلاة. خلنا نقعد يا أختي. يمكن زعلانة يمكن شوية متمللة. خلنا نلعب معاها. إيش قاعدة أروحك وتطالع الفيلم؟ ليش؟ خلنا نلعب مثلا. أوكي فيلم الأبطال خوش نطالعها بعدين إذا خلصنا نلعب لعبة الغميضة. والله خطة حلوة. ياي البطل فاز. خلص الفيلم يلا خلنا نلعب. الطائرة. البنت تطير. الله وايد حلو والله. السمكة وايد كيوتة. وعاشت أيام حلوة وسعادة مع الطفلة زينب وفاطمة.